Salut les filles, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. اليوم كيف ما كتشوفوا فيديو توتو ميك اب ولكن ماشي اي توتو ميك اب. دونك بزاف ديال البنات كيصيفطوا لي دي ميساج: دنيا عافاك بقيتي تستعملي دي برودوي رخاصين، ورينا هكايا دي بون بلان وهادي وهادي. دونك داكشي علاش قررت ندير هذا المكياج هذا اللي غادي نحاول ندير لو ميم ميك اب، ولكن نص غادي نخدمو بدي برودوي خاص ونص غادي نخدمو بدي برودوي اللي كيكون الثمن ديالهم طالع شويه. دونك شنو هو لو بوت من هاد لا فيديو هذه؟ هو انني نوريكم انكم زعما تقدروا تحصلوا على لو ميم ريزولطا مي تستعملوا دي برودوي واحد اخرين. اي كوم كوا زعما راه كاينين هذوك لي برودوي اللي كيكونوا الثمن ديالهم طالع، كاين هكايا دي دوب ديالهم ولا دي مارك واحد اخرين كيديروا نفس الحاجه تقريبا. و فوالا يسوفي انكم تختاروا زعما غير اللون اللي نتوما باغيين ولا ريفيرونس اللي نتوما باغيين. المهم جيسبيغ هاد لا فيديو هادي تعجبكم، وانا هنايا موجده لكم جوج ديال لي بوكس. غتضحكوا عليا فين دايراهم بزين دو بوكس. دونك هادي سي لا بوكس ديال لي برودوي اللي رخاص واللي تقدروا تلقاوهم فاسيلمون. هادي اللي هنايا سي لا بوكس ديال لي برودوي اللي فوالا اللي غاليين شويه ولا طالعين شويه في الثمن، وكيخصكم يا اما تلقاوهم غير على برا ولا تكومونديوهم من دي سيت ولا من عند دي فون. دونك غادي نبداو في لو توتو. كيف ما كتشوفوا جماعه شعري ايدغاتي ديجا وجهي دايره بوم عليف. دونك اول حاجه غادي نبدا بها، انا كيعجبني نبدا بالعينين. دونك لي باليت اللي غادي نخدم بهم. اي دونك او ميم طون هاد لو توتو ما غاديش ندير موسيقى ولا نزرب ولا شي حاجه، زعما جو بريفير هكا نهضر معكم باش نشرح لكم او فور اي ميزور ونهضر لكم على لي برودوي. الله اكبر ما نشوطها شنو متخليه لابالي ديالي لوغلينا ما شفتش قصه بحال هكا. المهم كانت هذه الصدمه قويه وملي عاد باش تقديت الفيديو كان زعما تقديت لي بخير ولا خير. المهم لاباليت اللي اختاريت نخدم بها هي نورفينا ديال اناستازيا بيفرلي هيلز. كنحماق على لي باليت ديال هاد لا مارك بزاف بزاف بزاف، عرفتي فريمون بيغمونطاسيون واعره، دي باليت لي زوينين بزاف. اي لا دوب ديالها واللي فيها تقريبا نفس الالوان هي هادي فيزيونري ديال ميك اب ريفولوشن. دونك كيف ما كتشوفوا راه تقريبا لي ميم كولور. فوالا دونك غادي نبدا باول حاجه، غادي ندير الكونسيلر ولا اون باز العينيه. دونك اول حاجه كيف ما قلت لكم غادي نختار الكونسيلر ولا اون باز العينيه. دونك انا غادي ندير كونسيلر. فهاد الجهه غادي ندير هذا ديال ميك اب ريفولوشن فريمون واعر بزاف زوين بزاف، وفي العين الاخرى غادي ندير الكونسيلر ديال نيكس. ensuite دونك باش نثبتوا هاد الفاغا بوبيير هذا وما يدخلش لينا بين هكايا بين الطويات ديال العينينا وداكشي، غادي نديروا لا بودر. وعندي لكم هنايا هادي ديال W7 بانانا. دونك سي اون بودر هكايا ليبر، هادي غزاله بزاف وكتجيني بحال هادي لا بانانا بي نايس. لا ميم شوز غير هادي غاليه وهادي رخيصه. دونك قلت لكم صراحه مازال ما عرفتش كاع اين الوان غادي نستعمل ولا اين لوك غادي ندير، مي غادي نحاول ناخذ زعما الالوان اللي متقاربين وهما اللي نخدم بهم ونشوفوا شنو غادي يرضي. دونك غادي ناخذ هذا اللون هذا من لاباليت ديال ميك اب ريفولوشن في هذا العين، هو اللي غادي نحفر به لو كرو، ونفسو هذا اللون حتى هو هنايا في هذا لاباليت ديال نورفينا. Settle down in NYC.
فريمون في الميك اب كل واحد وكيفاش كيبدا. انا بعدا زعما ماشي ما عنديش تسلسل خصني نبدا بهذا عاد نبدا هذا. نورمالمون كنبدا بحجباني، عاد فكرت بانني ما قاديتهمش حيت كنشوف انا كنخدم عيني وكنقول شي حاجه ناقصاني ومن فكنخدم الحجبان هما الاولين. دونك في هاد العين هذه الجهه الرخيصه غادي ندير هذا ديال ميك اب ريفولوشن. دونك هاد البرو بوماد كيجي على هذا الشكل. اي فرانشمون جاني بحال هذا ديال اناستازيا بيفرلي هيلز، هذا الديب برو. دونك كنستعملو بزاف، غادي تلاحظوا انه خوا مسكين. دونك غادي نصايب حجباني بهاد الجهه وفي هاد الجهه. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا انا قديت الحجبان ديالي. فرانشمون هذا ديال ميك اب ريفولوشن اول مره كنستعملو. زعما باش نكون معكم صريحه كنت كنسمع عليه بزاف انه كيشبه بزاف لهذا. عجبني بزاف الصراحه لدرجه انه واقيلا جاني شويه احسن منه. جو سي با واش غير على ود لا كولور ولا لا، باسكو هذا غامق شويه على هذا. جو سي با واش كتبان دابا في حجباني ولا لا، مي عرفتي جاني في الخدمه ديالو تري فاسيل بالنسبه للبنات اللي مازال مبتدئات، مازال ما كيميتريزيوش مزيان هكايا يرسموا الحجبان بان برودوي بحال هكا. فريمون هذا واعر. دونك بيان سور باش نثبتوا الحجبان ديالنا هنايا غادي الجهه غادي نستعمل هذا البرو فيكس ديال لا مارك بيس، وهاد الجهه غادي نستعمل توجور هذا ديال اناستازيا بيفرلي هيلز وباش نثبتوا الحجبان. من بعد في لابوبيير موبيل غادي ندير هاد اللون هذا اللي كيشبه له هاد اللون هنايا في هاد لاباليت ديال اناستازيا. دونك ماشي تقريبا نفس اللون مي بون كيشبه له واحد شويه. داكشي علاش قلت لكم جيسبيغ العين جهه تجي كتشبه الجهه الاخرى. او على اللون شحال زوين. I saw your face, I could feel my heart finishing a race, so this love could start. Now you're in my arms, I'm not letting you go. No one in my life could ever try to make me better like the way you do. Can't you see? مي بون كيف ما قلت لكم زعما لو بوت الاساسي من هاد لا فيديو هو هو انكم تلقاو ما كنقدرش ندير جوج الحاجات نهضروا الماكيي. هو انكم زعما تلقاو ميك اب نفس لا كاليتي نفس هذا مي مختلف. زعما ما قلت حتى شي جمله مفيده، انا عاوز جمله مفيده. قلت لكم البوت من هاد لا فيديو هذا هو انكم تعرفوا بان زعما واخا كاين ميك اب غالي راه كاين ميك اب رخيص بنفس تقريبا نفس لا كاليتي ونفس الشكل وداكشي كامل. وي كاين اختلاف. عين مغلوقه على عين. انسويت غادي ناخذ واحد اللون اللي شويه مغلوق اللي هو هذا المارون هذا، وغادي ناخذو في هاد لاباليت هادي اللي هنايا حتى هو، وغادي ندير به البلاصه الخارجيه من الركن الخارجي. فوالا كيف ما كتشوفوا دابا غادي ندوز نخدم هنايا تحت عينيا لونتي سيرن وداكشي باش عاد نخدم العينين ديالي زعما تحت ديالو. دونك غادي نعاود نستعمل نفس فوالا غادي نعاود نستعمل نفس لي برودوي اللي درت الفوق
هذا ديال ميك اب ريفولوسيون وهذا ديال نيكس. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني على لي برودوي ديال ميك اب ريفولوسيون فين نلقاوهم، دونك راه غادي تلقاوهم في غادي تلقاو ما يمكنش قلت لكم كنقدرش ندير جوج حوايج. غادي تلقاوهم في فيرجين ميغا ستور، دونك كاع المحلات ديال فيرجين اللي عندكم في المدينه ديالكم غادي تلقاو فيهم لو ستاند كامل ديال ميك اب ريفولوسيون. عرفتي فريمون جادور هاد لونتيسيرن كيغطي مزيان. اي في هاد الجهه هذا ديال نيكس. كيف ما كتلاحظوا هذا غير كنحط به لا ماتيير وكان استومبي بليبونج. انا جادور غادي ندير فين تكنيكس، غادي تشوفوها اصلا حالتها كنستعملها بزاف. دونك تالي التكنيكس غادي تلقاوهم في فيرجين ميغا ستور. فوالا نتوما كيف ما كتشوفوا زعما بجوجهم كيغطيو، غير واحد رخيص وواحد ما رخيص. دونك غادي نبودغي عاوتاني بنفس لا بودغ بانانا بيناي هنايا و لا ماشي بانانا دوبل بيسات هنايا وبانانا بيناي هنايا. دونك بالنسبه للبنات اللي غيسولوني على هاد لي بانسو هادو اللي كتشوفوني كنستعمل من قبيله، هادو سي دي بانسو ديال لا مارك مودا براشز، غادي تلقاوهم عند ايمان اونيك شوب. دونك راه عندها جو بونس ان ماغازان في المعارف، سينو راه لو سيت ديالها غادي نخلي لكم اون بار دانفو. صراحه دي بانسو لي زوينين ما غاليينش، كيتباعوا هكايا بدي باك بدي سيت، كل باك فيه واقيلا 4 ولا 5 ديال لي بانسو على حساب. كاين ديال لو تان، كاين ديال العينين. دونك غادي ندوزو نكملوا لتحت ديال العينين. غادي ناخذوا في هذه الجهه دونك تقريبا نفس الالوان اللي درنا الفوق غادي نعاودو نديروهم من التحت. غادي ناخذ هذا لو مارون هذا اللي كنت حفرت به في الاول، وغادي فوالا. دونك هكايا بالنسبه للبنات اللي يبغيو يحبسوا في هاد ليطاب هادي ويديروا الماسكارا. سينو بوغ الايلاينر غندير لكم عاوتاني جوج ديال لي زايلاينر. هذا ديال لا مارك بيس اللي فيه جوج ديال اللعيبات، فيه بلاصه هنايا كيكون يا اما قلي تليفوني كيصوني. الو لا كنفيلمي دونك فوالا قلت لكم الايلاينر جادور هذا ديال لا مارك بيس اللي كيكونوا فيه جوج ديال الريوس، واحد هكايا ما كيكون فيه نجيمه ولا قليب، وهنايا الايلاينر. عرفتي فريمون زوين بزاف كحل وكيشد لكم النهار كامل. او ميم طون بالنسبه للجهه الغاليه احسن طاطو احسن سميتو احسن ايلاينر عندي هو هذا ديال كات فوندي لو تاتو لاينر، كنحماق عليه. دونك غادي نحاول ندير ان تروك رقيق باسكو صراحه ما بغيتش ندير ايلاينر، زعما جو بريفير لو لوك بحال هكايا بلا ايلاينر. نحاول ندير غير شي حاجه رقيقه واخا زعما انا ولا عرفتي شنو بغيتيش ندير ولا غندير حيت فريمون جو بريفير بلا ايلاينر. غادي ندوزو انسويت الماسكارا. دونك في هاد الجهه اللي رخيصه عندي هذا ديال سميتو بارادايز اكستاتيك. دونك هذا ديال لا مارك لوريال، كيجيني شويه ان فيت هو لو دوب ديال بيتر ذان 6. كيعجبني انا نقص منه اذا كنتو بحالي كديروا نتوما هاد القضيه هادي باسكو كيكون عامر بزاف. واش كيكون عامر بزاف كيجيني كيدير لي باكي لا ولا بيتر ذان 6. هانتوما فريمون شوفوا لافي ديالو شحال زوين. بون درت واحد النقيطه هنايا غادي نخليها حتى تنشف عاد نحيدها. استوس هادي ديما فيما طاشيو هكايا شي بلاصه من الماسكارا خليوها حتى تكرم عاد حيدوها. الجهه الاخرى عندي هذا ديال اوربان ديكاي كنخلطوه هو واحد اخر تا هو نيت ديال اوربان ديكاي دونك غادي ندير فوالا. دونك انسويت بور لو فون دو تان صراحه واخا انا جي با ترو اونفي ندير فون دو تان مي غادي نهضر لكم على جوج ديال لي فون دو تان اللي واعرين. دونك بور الجهه الرخيصه هذا ديال ميك اب ريفولوسيون خطير اللي كيجي على هذا الشكل هذا على شكل ستيك.
il est très couvrant كيف ما كتشوفوا. انا مغطيه به توحيمه غزال بزاف. شحال ما شكرت لكم ما غاديش هادي فريمون كيعجبني بزاف. دونك حتى هذا غادي تلقاوه في فيرجين. سينو في الجهه الغاليه وحتى هذا غزال كيحمقني. هذا ديال نيكس توتال كونترول كيجي هكايا ليكيد كيجي ليكيد حتى هو الي تري كوفرون. وانتم كتقدروا تحكموا فيه الا درتو شويه فريمون كيعطيكم ان ايفي سوفت وهكايا خفيف وهادي. وإلا كثرتو منو راه كيغطي لكم اي اون ميم طون ما كتحسوش بانكم دايرين شي حاجه في وجهكم، يعني ماشي داك الفون دو تان اللي كيقبص عليك وداكشي. دونك دابا انا صراحه جي با اونفي ندير فون دو تان باسكو صراحه ما خارجه فين غير كندير تويتو كان اون ميم طون كنهضر لكم على لي برودوي. ابخي غادي ندير كونتورين. دونك بون ماشي شي كونتورين مي بغيت غير زعما جو فو ريشوفي هكا لو تان ديالي باش ما بقاش صفرا بيسكو ما غاديش ندير فون دو تان. دونك هنايا في الجهه الغاليه عندي هذا ديال لا مارك بلاك اب غزال بزاف فريمون سي ان كونتور ستيك لي زوين. وحتى اللون ديالو زوين. دونك كيف ما كتشوفوا نديرو في نيفي اوسي ندير هاد الجهه وهاد الجهه. دونك وفي هاد الجهه الرخيصه كاينه هاد لاباليت ديال بيس اللي حتى هي زوينه. دونك غادي نستعمل دونك هنا غادي نستعمل هذا كريم حتى هو ديال هاد لاباليت هادي من لا مارك بيس. صراحه ماشي نفس الالوان Storms raged in on me, hell came down on me, nothing left to lose, life caved in on me, else came in on me, love gave in on me, but in my mind, I'm alive, alive. اي باش نبودري هادشي اللي درت سورتو بجوجهم سي زعما تيكستور كريم. هاد الجهه الرخيصه غادي نستعمل هاد لاباليت ديال جولدن روز اللي زوينه حتى هي. دونك سي ان تريو كونتورين. غادي نستعمل هاد هذا اللي هنا. وهاد الجهه غادي نستعمل هذا ديال دو بالم باهاما ماما زوين حتى هو. اي حتى هو غادي وي وسخت البوندو ديالي. دونك انسويت ديال الماك انسويت غادي نستعمل في هاد الجهه ان فاراجو ديال لا مارك ماك. صراحه جادور هذا فيه واحد كيعطي واحد لو روندو زوين بزاف. دونك ديما فاش كنجي ندير الغوز على باش كنجي ندير البلوش كنضحك باش كيطلعوا هكا لي بوميت ديالي وكنعرف فين غادي نحط الفاراجو. اي في هذا هاد الجهه زعما غادي نستعمل هذا ديال لا مارك بيس ريفيرونس نيكتار زوين حتى هو. اي تقريبا نفس لا كولور. فيه ريحه زوينه فيه ريحه البيش. جا وقت الهايلايت. في هاد الجهه غادي نستعمل هذا ديال دو بال ماريلو. انا عندي في اون باليت دونك غادي نستعملو هو. كيف ما كتشوفوا واحد اللمع يا سلام. اي في هاد الجهه هذا سي ان هايلايت اللي كنحماق عليه ديال اي هارت ميكاب. دونك تا هو مع ميكاب ريفولوشن كيجي على جوج ديال الاشكالات. دونك غادي نستعمل هذا اللي هنا عرفتي واحد لا بيغمونطاسيون فيه البنات
واحد لا بريونس كيعطي. Ensuite pour la bouche عندي لكم un bon plan. صراحه هاد لو كيت هذا ريترو لوكس ديال ميك اب ريفولوسيون اللي كيجي فيه روج على ليفر و كريون. دونك باش كديروا الكريون هو الاول عاد كديروا الروج على ليفر. وعندي لكم في لو كوتي الغالي هادو ديال ساناناس. دونك سا هو سي لو كيت اللي فيه الكريون والروج على ليفر. والصراحه صراحه جاني هذا ديال ساناناس كيتلصق واحد شويه ما كيعجبونيش انا لي روج على ليفر مات اللي كيبقاو يتلصقوا. دونك انا عندي لا ريفيرونس مودي براون لا كولور واعره بالحق كيبقى يتلصق واحد شي شويه. دونك انا اليوم باش ما غاديش ندير نص بلون حيت ما عنديش لي ميم ريفيرونس. غادي ندير هادو ديال ميك اب ريفولوسيون. دونك غادي نتراسي فمي بلو كريون وعاد غادي ندير الروج على ليفر. فوالا دونك كتجي هكايا اون كولور نيود باسكو زعما شارجيت شويه عيني ما بغيتش ندير اون روج على بغيت نقول ان روج على بغيت نقول اون كولور ولا نجمعهم اون روج بغيت ندير اون كولور فونسي. دونك دابا بقات اخر ايتاب وهي الفيكساتور. دونك جوج ديال لي شوا عاوتاني في الجهه الغاليه هذا ديال ماك فيكس بلس زوين كيعجبني بزاف. وفي الجهه الرخيصه هذا ديال لا مارك بيس هو زوين. دونك انا غادي ندير هذا اليوم بيان سور في المارشي غنقسم وجهي غندير فوالا. دونك هذا هو لو ريزولتا فينال. نفس الميك اب جهه ببرودوي رخيص وجهه ببرودوي غالي. دونك فوالا فو نيت با اوبليجي انكم تشريو مكياج غالي باش ديروا ميك اب زوين با دو تو. كاينين دي برودوي رخاصين و عندهم كاليتي زوينه. فوالا جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو هادي. ما تنساوش تخليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير تحت واش عجبتكم ولا لا. وتخليو لي لايك وتابوناو الا كنتو مازال ما ابونيش. وكنقول لكم تلاقاو في الفيديو الجايه. باي باي.